هذا ما عندك هذه خدمة، عندك هذه خدمة، هذه خدمة تحسب المهنة. عندك هذا شوف هنا شوف عندك هذه خدمة، عندك هذا شوف هذه خدمة هنا عندك. ما قامش لي شيء. واش راك تشوف في هذه الخدمه هذه؟ عيانة. كيفاش؟ انا كل يجي واحد شيبانه يطيح هنا. ياك؟ ها انا ما نديرش نيشان. ما يديروش نيشان. وهذا البرودوي هذا تاع البافي مليح؟ مانيش عارف شو الطول ماشي يدور. ياه؟ شو الطول؟ وفي ميزك تيطول هذا؟ مانيش عارف ما في لا السيمه الاولى. يلا ما في لا السيمه الاولى. الحاج مساء الخير. السلام عليكم. بارك الله حنا لو جورنال لي زيكوت سيدي بالعباس. نعم. جينا انا سمعنا بلي كاين لي طرافو داميناجمون تاع هاد لي تروطوار هنايا. انت راك بروبريتير لهاد تاع السكنه هذه. نعم. واش الشيء اللي تقدر تقولنا على هاد الخدمه اللي راها تندار؟ هي في الحقيقه هذه زوج كلمات يعني نعبر على الخدمه هذه غير صالحه كامل الحومه كاع. كيفاش علاش؟ خدمه سي ان ترافاي باكلي. كي سيتادير فوالا لي نورم دي ترافو ils sont pas à la hauteur du تاع لي تروطوار. لي نورم c'est pas ça. On te fait que du sable noir et du sable de la mer. Alors que Normalement, c'est avec du ciment. Normalement, avec du ciment et jointer toutes les bordures avec du ciment. Normalement, avec du ciment et jointer toutes les bordures تاع les bordures تاعنا وكل شيء. C'est un travail bâclé, exactement. صح. والسيد اللي راه معطينا هذا البروجي ولا الخدام لو شيف دو بروجي هضرتوا معاه؟ هضرنا معاه دو فوا ولا ترو فوا. واش قال لكم؟ قال لكم انا عندي ان بروجي مشروع، راني عندي لي نورم تاعي نخدم على حساب لي نورم تاعي سيتو. إلا با بولي ما بغاش يكثر معكم الهضره. ما بغاش يكثر معكم الهضره. لا هضرنا معاه دو فوا ولا ترو فوا. قال لك اودي انا عندي هذا البروجي نخدمه كيما على حساب لي نورم اللي عندي. بس هذا لي نورم اللي راهم عنده هو هذا لو سويفي. شكون ما كان حتى واحد اللي كان يتبع الخدمه تاعو واش راه يدير؟ لا. الا راه يخدم نورمالمون ولا ماشي نورمالمون؟ سيرفيس aucun service n'est venu pour inspecter les travaux. Il nous a demandé aucun service n'est venu pour inspecter les travaux. Il nous a demandé les renseignements, qu'est-ce qui se passe. والو تما يخدم ويروح كي يخدم كاش قتله ويروح كاش قتله. شاب دو بروجي عنده الخدمه تاعو راهم يخدموا وانا جامي يعني في اون بيرسون كاس كي سباس ايسي شي بو. صح. الحاجه نسقسيك على حاجه قبيله رانا شفنا له وصورنا واحد الظاهره غريبه. دابور لو تروطوار راني نشوف فيه هنا راك تشوف فيه. علاه وخروا على التروطوار ما قلعوش هذا وخروا على التروطوار هذا لو ترافاي. On n'a pas compris qu'est-ce qui se passe. وزادوا طلعوا النيفو بلوس. راني نشوف كاين الديار اللي راه التروطوار طالع على الديار. راه طالع مع الديار ابوبري. ويجي هنا في لي بورت تاعنا ني تريسيوديك ني في الباب تاع الكراج وين ندخلوا اللوطو. سي دو سابل نوار تاع كسموه. تما غدوه لو كان تصب انه يفوت مع لي جوان وكلشي. سي دو سابل نوار تاع كسموه. تما غدوه لو كان تصب انه يفوت مع لي جوان كلشي طاير. وغدوه غادي يتكل وغادي كاع يعاود يترز. كون يدخل اون فواتور تدخل غادي تطرطق لنا كاع البيبان كلشي. لا كاع الياجور. فوالا سي جامي يفوا فوار انونداسيون. كان فوازان قبيله راه قالنا المشكل تاع لي روغار تبلعوهم والبرونشمون تاع الماء اللي مازال ما ندارش هنايا. البرونشمون داروه بصح مازال يزون با اونكور يعني مثال اونيتي سو لو برونشمون تاعهم مازال ما طلقوش. تسمى غدوه لو كان توقع حاجه ولا يسون اوبليجي يعاودوا يقلعوا كلشي. يعاودوا غدوه جات يعني لو غودروناج غادي يبلعوا علينا ونقعدوا حاصلين سو لو بروبليم تاع لا كاناليزاسيون تاع حاشاك تاع لي زيغو. غادي نغرقوا كي يبلعوا لنا التطوار غادي نغرقوا. غادو خصنا نعاودو نجيبوا نوتر ماسون يحفر ترافاي تاع لي زونتربريز هادو. يدوا بيتر سيريو افيك لور ترافاي. ماشي عمرنا الان اكتيالمون اون با روسي اون بيرسون يعني اللي تقول لنا واش كاين في الحومه تاعكم. انه انا ما حتى انسان ما حضر نفسه حتى واحد ما جانا قالنا واش كاين. وراه الا راكم مضرورين ولا ماكش مضرورين. اسكو لو ترافاي لي بيان في اسكو راكم ساتيسفي او با. اسكو فوز ساتيسفي او با دي ترافو. فوالا جانا شاف دو طون. راني نشوف هنا شوف
هذا لونسيان كارلاج هذا سي لونسيان بيتون. لونسيان بيتون. هذا عنده بالك 80 عام ما تحركش. وهذا دوك راه غير تراب الرومبلي عمروه فوقه الرومبلي عمروه لنا بالتراب ودير الكارلاج فوقه وفوت. وغادي يديروا لنا هذيك الرمله الكحله والرمله الكحله سي با سيريو. سي با سيريو. غدوه كون يدخل الماء غادي كلشي يطرد كاع، غادي كلشي يكسره. بارك الله فيك الحاج.